حسين يا وكوفة أرد ما بعهد يا وكوفة أرد ما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم تماشاکەرەیل عەزیز قناة إشراق آسمانی. دوباره هاتیم و خدمت دانوی برنامج که ناوی داستان امام حسین علیه السلام لسرزمین کربلا. ای برنامج وتم جور متفرقة زور منتخبات ناوی گلچین و بان امام حسین النازار علیه السلام. چین های من مانگ محرم، مانگ خسا و عزاداری و بان امام حسین عزیز و اصحابی و کریلی و دوانزتن و هفتاد و دتن و اصحابی که شهید بن وزیر کربلا و جیش عبید الله بن زیاد. يمشوتي من صحيح عمر بن سعد قائد ميداني بي ويرا، عبيد الله بن زياد والي بي، يزيد خليفة بي. ای سه نفر هر سیان جنایتکارن و مسئله قتل ای 82 نفر و اصحابی و کریلی و برایل و آموزایلی گشتان شهید بن وزیر کربلا و بان حق و بان کلمه حق. تقدیم تعزیه که مرا برای لمان و گورای لمان هر کش مسئول و کار که و وی ماغ مبارکة تعازي قدم كيغن وأرى صاحب الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. يشم سلام درود قوري وإمام حسين كأول فدائي إسلامه ولجماعته كشهيد بن وزي كربلاء تضحية دا مال ومنال أهل قشتي في سبيل رفعة الإسلام، في سبيل دين بابيري كبيغمبر صلى الله عليه وآله وسلم. يمش هام ياد كربلاء وتيم وهر نورم قشتي پوشة خين كربلاء دايم لجوشة ياد كربلاء لفكر نيچوك هانا و تاريخ وهانا و هوشة ياد كربلاء دايم لجوشة. تماشاکەری العزيزة يا كنالة يا يكي وبرادري العزيز مان موشحي توسبان كربلاء منش إم موشحة نسام خنم إرادان. لا تسلني صاحبي، لا تسلني صاحبي عن كربلاء، عن دماء كيف سالت في الفلا. لا تسلني، لا تسلني، لا تسل، لا تسل عن، يا تسل يا صاحبي ماذا حصل عن رؤوس رفعت فوق الأسل. لا تسلني صاحبي عن كربلاء، لا تسلني عن نجوم في الفلا. لا تسلني عن علي الأكبر يا شبيها جده في خيبر، فإذا كالليث وسط العسكري. لا تسلني عن يا شبيها جده في خيبر، فإذا كالليث وسط العسكري. نادى إني على دين الملا. لا تسلني صاحبي عن كربلاء، عن دماء كيف سالت في الفلا. يش موشحي بي تقديم كردي مراد جنابدان. يسبون إمام بحث إمام عباس بكم عليه السلام. إما حقيقة الإمام عباس عليه السلام هي شخصية عظيمة وعلمه وفهمه وتقواه وشجاعته هابان زمان قشمان ويروجيلا. أبو الفضل العباس، أبو الفضل العباس عدة ألقاب دي، لقبي خمر بني هاشم وشريني، لقبي طيار الطيار جور جعفر الطيار شين سيدي بريم، لقبي الكفيل، لقبي السقاء، لقبي ساقي عطاشا كربلاء. تابزان من حضرة عباس كيه بحثي بكي من حضرة عباس عليه السلام كر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. دياي وفاة فاطمة الزهراء إمام علي عليه السلام تواز جن بخوازي وتعقيل براي، عقيل براي وعلى شيء من نسابة. نسابة يعني مردم ناسي، أصل فصل مردم ناسي. وتعقيل براي وتوام جني ولدته الفحول، يعني ولدته الفحول من العرب، يعني توامي أصل فصل بأنه شجاع بو كريم بو أصيل بو. يعني ونية إمام علي عليه السلام تابوغا براي إمام حسين عليه السلام بوغا قائدي بوغا سروري ومستقبل إن شاء الله وبيشتي بوسيغن وواقعي كربلاء دي إمام معصوما يحاضرين وبيغمبرنا بحث كذا. فشي انتخاب كيكر انتخاب فاطمة بنت حزام الكلابية. وقت فاطمة هات خذها رحمتي بك، فإمام علي عليه السلام ودلي نهات يناو فاطمة سو فاطمة الزهراء، يعني ودلي نهات فناوينا أم البنين ومل نيت خوي أم البنين ناوينا، وفعلا بي أم البنين شواركر هاورد، يكي وليان العباس عليه السلام، يكي وليان عبد الله، يكي وليان جعفر، يكي وليان عثمان. ما شاء الله قشانش أبطال وكربلاء شهيد بين قشتان أبطالا. تيام ده بحث فاطمة كم أم البنين شو موقفي داشت إمام يا وكو إيوت بيا سبار إيوتي وكو بيا تربية إمام عباس عليه السلام وكو باوغي أمير المؤمنين أبو الأئمة برايلي إمام حسن إمام حسين زينب عليه السلام أم كلثوم مالي طاهر وطهار قشت علم واحترام وتقدير وفقه. لذلك إمام علي عليه السلام وت إن ولدي العباس قد زق العلم زقا. زقة واللغة العربية شيء من ديني من طيور ديني من قوش من يوشك تياريك حبيك تشتي تياريك ودنيك تياريك نيجي دم وشكري. يعني كأنما إمام علي عليه السلام اللي هو زق العباس كره عليه السلام مع علمه وفهمه وفقاهته وفصاحته. لذلك العباس عليه السلام درشك مثل ما يعني توانيك يشن أفضل شخصية بي وبني هاشم، يعني غير المعصومين. يسا العباس عليه السلام يك بحثي يك بحثي بشي بكي من ورجة فاصلة. يشي إمام علي عليه السلام عباس باويش بيه ملال بيه ماشي ده سيدي كره وقت ماشي ده سيدي كره برشوي عسر بي ويجا فاطمة أم البنين تماشاك خصخوار وتها يا أبا الحسن أشو ماشي دسي كردي وجيرسي إن شاء الله فاصلة سنيننا والتكملة بحثكم بعون الله. شكرا رضا. وقت العباس منال بي وشيرين بي وتنادي لقبي بقمر بني هاشم، يعني هو ملالي ودي خداوند تعالى جمال داسبي، وحتى يك يجا شخونسم بانه يجا نقاب كرديا ومعركة الصفين نقاب كرديا، يعني فرق وراني النزده يجلس لواء عمري بيا نقاب كرد وقت كابتن مردمه مقابل يعني عدو جان كدي معركة دي جنة دي خلاص جنة. فوقت آخر وقت النقاب دانا بونت مشاكل العباس عليه السلام. باي مسألة بحث يمان. فوقت ناي باويش منالة وشيرينة ومرتبة ونشت دسيني ماشكر وبرشوي عسر بدالي وتفي خير يا أبا الحسن يا إمامنا أراش اللي واكري دسي ماشكر وبزان طوي بقيرينا وت إيدا سيلة ومعركة كربلاء بالريق إيدا سيلة ومعركة كربلاء بالريق دفاعنا من الإمام حسين وأوباري أرى مخيم وعلى أهل بيت إمام حسين عليه السلام. إيش داية جيرسن جني لغياني شو ودي جماعتي ولا دي جني دانا جيرسن وبوت إيه مسألة. فإمام علي عليه السلام وتي من علمي وهم علم پیغمبر شاشناسي تلميذ پیغمبر. فإذا وت بشرناكم بأنه روج قيامة وجنة خداوند تعالى دبال ديگه في مردم اهل جنت گشان و پاریکن یا بالگری وریکی جور مموي جعفر الطيار. لذلك والقاب العباس عليه السلام الطيارة. يبي وناوي الشبيبي انه حصار، يعني وقت جيش عبيد الله بن زياد او عمر بن سعد منع كرم او فرات ومخيمه امام حسين عليه السلام. دجا حصاريا شكان خوي مجموعي دجا وقوتي وهني قشان او انا واين شيء من الشريعه او هاورد الايام. فيجاش نشتت او بخيان تو او بخي ويجا او نخوارت او نخوارت. كفت فكر امام حسين عليه السلام وتمشي او بخم، وامام حسين عليه السلام تينغا وهجوم كرنا ملي اذا وهنيوت يا نفس من بعد الحسين هوني وبعده لا كنت أن تكوني، هذا حسين وارد المنون وتشربين بارد المعين، هيهات ما هذا فعال ديني ولا فعال صادق اليقين. سلام الله عليه العباس عليه السلام. أرجوزة داشت وأرجوزة شوتي من أوكشة أرجوزة دائما ياروها بان حق وحرب أرجوزة خونيغان. أما جيش قشنا أرجوزة خونسين إمام حسين عليه السلام أرجوزة خونس، العباس عليه السلام، علي الأكبر، القاسم، الحور، زهير بن القين، قشنا أراجيز خونسن كوبان حق إثبات خونس مفنان كل فلان لو بان حق نشم الدفاع كان. والله لو قطعتم يميني إني أذود أبدا عن ديني وعن إمام صادق اليقين. يعني عباس عليه السلام قسم خويشين ندس الراس برين دس الشبي مش بورين دس الراس برين من دفاع مبان دين مبان دين إسلام وبان إمام حسين عليه السلام. يسا حصارة أو كرد دجا أو هاورد يكي يشن روج هفتم بي، لذلك بيس التقليدي دائما روج هفتم نوع نعمل روج عباس عليه السلام ويجاش والروج عاشوراء هم تنقيام بفلا جيش عمر بن سعد أو غبرين يبي أو هاورد إذا شكرا إقا يعني جنيديرن. يعني سبحان الله أمرية آية خونسم وبان يخونمي وبان يانا طبق بقن يشي بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا. يعني هو جني كين حتى إنسان مرد أصيل جنعيشة محترمة جنعيشة وقت جن ولد كي هم محترمة. يعني حرب ولي كردن إيش كنا يمشي بكنا يعني قربة كنا يبري أو قربة متعمد لأنه كنا درين تا آونا وغراء ملالي لغا كنشتنا ملال وجن ومال وملال مزم شوري آون. فيأشي ويرا والله لو قطعتم يميني إني أذود أبدا عن ديني وعن إمام صادق اليقين. باي مسألة حياتي السيرة الذاتية ماشي من السيرة الذاتية يعني وعربي جيان نامي صار بس شش هجرة ولادت بي وجن شوازي متزوج بي جنيدي ناوي بي لبابة جيت عبيد الله بن العباس هم اخوان عبيد الله بن العباس بن عبد المطلب ذكر الريبي الفضل، لذلك اللقب الفضل ابو الفضل العباس وعبد الله او عبيد الله، عبد الله او عبيد الله هر ديانشه والشخصيات محترما واسلام كعالم وفقيه ومكانه ديرا ودين اسلامي ولا مسلمين قاطبه. يش بحث عباس عليه السلام چند بيتي دو كرديو يشي من قلم چبيشي وحق عباس قلم چبيشي وحق عباس زانيد يقدوس أرا قشتمان زانيد يقدوس يجور درياس زاهد وعابد پر لإيمانه للروج التني يقهرمانه باقي عليه خاوند ذو الفقار خويش لك خويش كربلاء بيا علمدار باقي عليه خاوند ذو الفقار. خویش و کربلا بیه علمدار، بقلم چه و حق عباس. زايد يقدوس رامان يدرياس، رامان يدرياس، يعني يك مدرسة حضرت عباس عليه السلام. يسا عباس عليه السلام چقرا تاريخ والشكل قوي ثبت خويكر إمامين قشتي هم ناوي هاوردن ذكري تيان وخير تا أبد الآبدين. يكي وليان إمام السجاد عليه السلام، السلام على عمي العباس. إمام جعفر الصادق عليه السلام، السلام على عمي العباس. إمام رضا عليه السلام دائما ذكر عباس ويشي عمي العباس. صاحب الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف هم يشي عمي العباس. فإذا عباس عليه السلام يك إنسان عالم بي، يك إنسان فقيه بي، يك إنسان قورابي وإسلام. سجل التاريخ ناوي قش نساس والنور نسياغ. حتى ما هم يا قصيدة درم عربية وجارة الخونيمي إن شاء الله يشيم بحث عباس كي عليه السلام. إما إذا عباس قدوة معنا إن شاء الله بقى قدوة شباب مان، لأنه وفاة كرو شهيد بي وشبابي. تمناكم إن شاء الله قشتمان تاريخ حضرة عباس وخنين تابوه قدوة صالحة حسنة أرامان. تماشا كري العزيز قناة إشراق آسماني تائرة ويبشمانا خلاص بي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وخذا حفظ نامك إن شاء الله. آسمان.